مشاهدينا الكرام، السلام عليكم، مرحبا بكم معنا في فيديو جديد. نتمنى انكم تكونوا بخير وعلى خير. الفيديو ديال اليوم ان شاء الله بغيت نشارك معكم ثلاثة ديال الصالونات في زويقات مختلفة ونهضر معكم ب les détails، كل واحد بوحدو، الثوب اللي خدمنا فيه و les couleurs اللي كاينين فيه. تبعوا معنا الفيديو حتى الاخر وما تنساوش ديروا j'aime الفيديو. الصالون الاولاني ان شاء الله غادي نبداو خدمناه بهاد الزواقه هادي، هاد المطروز تاج السلطان. عندنا فيه ثلاثة ديال les couleurs كيف كتشوفوا، فيه الورده ديالو، فيه ال motif صغير هو هذا، شي حاجة متقونه، شي حاجة زوينة وكتطلع رائعة في الصالون. كيف قلت لكم ثلاثة ديال اللوينات، ال vert eau وال blanc cassé ديالو هو هذا. والصالون اللي غادي نشارك معكم اليوم ان شاء الله خدمناه في هاد الترابي كيف كتشوفوا، شي حاجة زوينة، شي حاجة رائعة، وغتشوفوا النتيجة ديال الصالون كيفاش كيطلع. تبعوا الفيديو حتى الاخر ومرحبا بكم. كيف كتشوفوا مشاهدينا الكرام، الصالون طلع تبارك الله طلع هائل. ودابا نهضروا على les détails كيفاش خدمنا هذا الصالون. هو في الصراحة هذا الصالون هذا يعني كيتفرش على جوج المرات، واصلا في الشوفه ديالو كيبان يعني واحد الصالون اللي تيجمع ما بين ما هو عصري وما هو تقليدي في نفس الوقت. يعني بالنسبة للتفريشه الاولى هذه كيف كتشوفوا طلامت خدمناهم matelassés وديغراديناهم بال motif الصغير، يعني اللي كيجي فيه ال départ نديرو فيه ال départ، اللي تجي فيه بحال هذا في الواجهة درنا فيه مضمه كبيرة. هادو اللي في الجناب باش ما يبانش simple كامل، يعني باش ما نديروش فيه تاني مضمه، حيت كاين سداري الاخر في الجنب الشوفه ما غاديش تجي هي هذيك. حنا اختارينا اننا نديرو هاد الصغير هذا يبدا ب départ واللي في جنبو يسالي ب départ اخر. عاد اللي في الواجهة كيف كتشوفوا خدمنا له مضمه كبيرة هرسات داك النمط ديال ال matelassé. وهذه غادي نشوفوا دابا الواجهة الثانية ديال الخدادي، لان الخدادي خدمناهم deux faces، face بالورده كيف قلت لكم، وال face الثاني هكا مخدوم بال motif الصغير ودخلنا مع ال simple. انا هنا في هذا المشهد هذا قلبت تقريبا واحد غير النص ديال الخدادي اللي قلبت، اللي فوق من ال motif خليتهم ديما بالورده، عطاتني تفريشه اخرى. وكاين التفريشه الثالثة ديال انني ممكن نقلب خدادي كلهم وغادي يجي الصالون بواحد النسبة كبيرة رومي. النتيجة هي هذه. عطوني الراي ديالكم كيف جاكم هذا الصالون، وما تنساوش ديروا j'aime للفيديو، تبعوا معنا الفيديو حتى الاخر باش نشارك معكم الصالونات الثانيين. بالنسبة للصالون الثاني او الصالون وال séjour الثاني، لانهم في نفس الدار، الزبون ديالنا اختار انه يصاوبهم عندنا بجوج. خدمنا هذاك ال séjour خدمناه بهذا المطروز اللؤلؤه كيف كتشوفوا. هذا راه عندنا فيه تا اربعة ديال les couleurs، فيه ال vert eau، فيه ال blanc cassé، وفيه le noir ديالو، فيه ال beige taupe. هاد l'aile هادي اختارينا اننا نديرو فيها هاد ال vert eau هذا، ووظفنا فيها ال quatre pièces ديالو اللي كاين فيه، حيت كاين فيه ال uni، كاين فيه الورده، وكاين فيه الزيكزاك ديالو، وكاين فيه ال matelassé ديالو. غادي تشوفوا معنا التفريشه كيف جات وعطيونا رايكم. بالنسبة لهاد ال séjour هذا جا على شكل aile، فيه جوج ديال السدادر صغار ما كبرش بزاف، والطريقة باش خدمناهم عطاهم منظر زوين وجات الفرشة ديالهم هائلة. بديناهم ب départ zigzag من جنب بجوج، ال départ طالع حتى في الخديه، والباقي ديال التلميط خليناه في ال matelassé يعني في ال trois pièces ديالو. والخدادي خدمناهم بالورده، و les cales d'eau حاولنا ندخل فيها دوك الزيكزاك لانه ما بينش عندنا، باين غير في الديبارات. les cales d'eau حتى ما خدمناهم بال mouliné، جاو هكا simple. فيهم شوية من الزيكزاك والباقي simple، عطاو منظر زوين بهذوك السينات الذهبيين. خدادي كيف كتشوفوا راهم مخدومين على deux faces، يعني كاين هاد ال face هذا التفريشه الاولى هكا بالورده، وكاين التفريشه الثانية الا بغينا نقلبوا الخديات كلهم هذوك الثلاثة الوسطانيين نقلبوهم، غادي يعطينا عاوتاني هاد النظرة هادي، كيجي داخل فيه ال simple شوية عاوتاني كتبدل النظرة ديالو. بالنسبة للصالون الثالث اللي هو قبالت هاد ال séjour هذا اللي عاد شاركت معكم، خدمناه بهاد المطروز هاد ال bleu ciel هذا، مطروز arabesque matelassé، تا هو عندنا فيه ثلاثة ديال les couleurs، كاين فيه ال vert eau هو هذا، وكاين فيه ال beige taupe، وكاين فيه هذاك ال bleu ciel اللي خدمنا به هاد الصالون هذا اللي غنشاركو معكم. بالنسبة للصالون الثالث الطريقة اللي فرشنا به درنا عكس هذيك ال séjour، المضمه هنا درناها على قد المخدة كاملة لان الصالون جا على شكل I، درنا فيه مضمه في الواجهة و des barrettes في الجناب والباقي matelassé. الديكورات خدمناهم بحال ما هكا، دخلنا فيهم هذاك ال beige taupe باش يهرس الديكور شوية ويعطي منظر زوين. وهذه هي النتيجة كيف كتشوفوا مشاهدينا الكرام. بالصحة والراحة الموالين هذا الصالون هذا وهذا ال séjour، طلعوا حتى هما غزالين تبارك الله ما شاء الله، يدخل عليهم بالصحة والسلامة. مرحبا بكم، ما تنساوش ديروا j'aime الفيديو وبارطاجيوه مع الاصدقاء والعائلة، وتشتركوا في القناة الا كنتوا اول مرة كتشوفونا. مرحبا بالجميع. في الاخير كنشكركم على المشاهدة، تحية طيبة والى اللقاء في فيديو اخر ان شاء الله، مع السلامة.